الاعلامي الجزائري الوحيد الاخوان اللي كيقول الهضرة ديال الحق على المنتخب في اي بلاصة، وكيقول غير الحقيقة سواء على المنتخب ديالو ولا الجزائري، هو بن الشيخ. هذا واحد لا قلتي يعني صحفي، فهو صحفي ديال بصح. باش تعرفون علاش كنهضر يلا نمشيو نشوفوا شنو قال بن الشيخ على المنتخب المغربي. بن شيخ، بين الجزائر والمغرب من الأقوى؟ Sur le fond de jeu، techniquement المغرب احسن منا، المغرب احسن ولا ما تحبش انت وقيله، mais بصح نقول لك بكل صراحه، نهضروا صح، انا المغرب sur le fond de jeu، sur le plan technique، من الدفاع الفوق، milieu terrain تاعهم كاع يهاجم، techniquement ils sont meilleurs. المغرب تنجم تروح كاع للبعيد. Y a des styles différents، ال style تاع الجزائر وتاع المغرب، le style de jeu كيما شفت انا jusqu'à présent تاع المغرب هو عاجبني. صح وقت الدفاع يدافعوا، بصح كي يجوا يهاجموا كاين الحلول يلي triangle تصيبهم، donc الحلول دائما عندهم، و c'est des très bons techniciens، سواء تحكم ال milieu terrain يهاجم، اللي يهاجم l'avance، الدنيا كاع تهاجم. وفاش عجبوني كاع تحس بلي متفاهمين في اللعب، parfois en déviation، parfois يروح يخلي البالون يجوز، متفاهمين في اللعب. et ça اللي قلت انا، المغرب فريق قوي، لو يكمل في هذه السيرة هذه ça va être difficile pour les autres équipes. نعم، منتخب مغربي قوي متماسك ومبدع ايضا. شاهدنا المغرب يلعب على الاجنحه، يحاول الدخول على الاطراف، يمشي على الوسط، تمريرات قصيره، تمريرات طويله، تنويع في اللعب. منتخب قوي جدا. وانا المنتخب المغربي، انه المغاربة سيسيطرون على الجوائز، وصول المنتخب المغربي الى الدور نصف النهائي. لا، راح يسيطروا على الجوائز محمد، راح يفوزوا تقريبا بكل الجوائز. فوزي لقجع في 4 سنين واش دار؟ C'est énorme، c'est énorme واش دار في المروك. شوف اللي ال politique تاعو كان sur ال programme تاعو، sur le développement du football، بدا يطاكي les infrastructures، il a mis à niveau les stades، دار لك les terrains de proximité énormes dans toutes les régions، les académies، دار العجب واش دار في المروك، دار العجب هذا السيد، وانا نحييه. هذا la première fois اللي قريت، c'est-à-dire واش دار في 4 سنين، هذا جبل وهنا ما كاين والو. نعم، ولكن Le président d'une fédération, son travail, son programme, son objectif, c'est le développement du football. Football national. Il faut qu'il veille pour développer ce football national. National. اللي هنا اللي في الجزائر وطياره ويخرجوا prioritaires، يخرجوا في salon d'honneur، هادو كان دايرين، راح راه جا يديرهم، راح هو يجي قدور يديرهم. Les moyens c'est تاع البلاد، تاع الدوله. انت واش خدمت ك développement؟ واش développيت لي؟ واش développيت لي؟ غير المشاكل. صح، خليني ما دار والو، هو ما يحبش هذه الكلمه، يقول لك والاتحاديه الحالية تقول لك حبس حبس حبس، ما تقوليش Coupe d'Afrique. كيفاش يقول لك فزنا بكاس افريقيا، يقول لك فزنا. تاع القهاوي، هذه في القهاوي. خلاص خلينا نتكلم لك على كاس افريقيا قبل ما تكمل. فزنا بكاس افريقيا، ما نقدروش. اسمح لي نقول لك كلمة ومن بعد نعطيك الحوار، كلمة صغيرة برك. شوف رضوان، انت قلت لنا دوكا كلمه، قلت احنا ابطال افريقيا. نعم، bien sûr. وبالفخر احنا نفتخر بالمنتخب تاعنا. Est-ce que logique، انا نطرح لك سؤال، est-ce que logique قداه ال classement تاع البطولة الوطنية par rapport لل championnat في ال monde، au monde قداه؟ 74 وقت. 76. 76. 80. صح. Est-ce que logique عند العرب رانا تقريبا احنا مع الاخير. Est-ce que logique، est-ce que تا كي تشوفها logique، اليوم احنا ابطال افريقيا، normalement كي تعود بطل افريقيا normalement ال championnat تاعك تكون قويه. صح. احنا رانا مع اللي دار لي ثم تودي الكلمه، واش كان يقول لك واسمو، عندنا مدرب عرف كيفاش يسير المنتخب، وعندنا des bons joueurs اللي اصبحنا ما تغطيوش الغابة شجره. تسمع هذا الكلام هذا كما كان يقول لك، هذه رانا بعد كل البعد. المنتخب الجزائري بفضل الله سبحانه عز وجل وهذاك المدرب واللاعبين اللي جينا، خاطرش كي تقول احنا اليوم رانا ابطال افريقيا، لازم بطوله en parallèle تكون مليحه، نحيو le mérite باللي فزنا بكاس افريقيا، لقجع ما فاش بكاس افريقيا. اللي فاز بكاس افريقيا هو جمال بلماضي، نقطة الى السطر. تتولي والو، l'Algérie elle devient والو، zéro، لان بالخدمة هذه المروك top. اليوم ال football algérien راهو une catastrophe nationale، خسارة من الفوق حتى لتحت، toutes catégories on a été éliminés، aucune réaction. Ni officiel ni تاع X ولا Y، rien du tout. ولا لا هذه. اما لا خويا، نقول لك حاجه، دوكا اليوم ما نوم انا لا قدور لا سليمان، حبوا هكذا تكون الكره، حبوا هكذا تكون الصورة تاع ال football algérien، eh ben هذه هي. الناس اللي محاكمينها، شوف شكون، ما حيطوروا والو في الكره الجزائريه، والو والو. هذا عقبون حيدونا للواد، والواد هذاك الواد الهايج هذا هكذاك حيدونا لتما. مشكل. نقول لك بردت القلوب، قلوب بردت. L'intérêt du pays الناس ولات ديرو à côté. ما كاش responsable اللي راهو يتحرك على la débâcle هادي، et là c'est très grave. المهم الاخوان، كما شفتوا مع بن الشيخ، يعني يقصف ولا يبالي، كيقول داكشي اللي كاين. قال لي المغرب راه يعني tactiquement اللعيبات كاملين احسن من المنتخب ديالنا، يعني شي حاجة اللي راه ماشي عيب خصك تقولها. واحد الانسان اللي تيكون زايد عليك في واحد الحاجة خصك تعترف به، بالعكس فهادشي هذا راه كيزيد القيمة ديالك عند الناس اخرين. دابا كون كانوا كاع الصحفيين كيقولوا بحال ما هكا وكيشجعوا يعني وكيوبخوا اللاعبين ديالهم، فراه غتبان واحد النتيجة في المنتخب ديالهم، وكذلك فراه غتعطيهم واحد القيمة وغيوليو عندهم واحد المساند واحد اخر من المغاربه. ولكن العكس، يعني راه خاصنا كلشي يكون مشيخ باش نوصلوا لهذا ال niveau هذا. وهادشي كاين في هذا الفيديو. الا وصلتي لهاد اللقطة هذه، ما تنساش خلينا واحد like، partager هاد الفيديو هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.